بالقرعة. يلا. الطريق إلى ملحق 2026. 1 1 1. دي بالوقوف خلف منتخبات المستوى الثالث ونسحب. يلا. A و B، احنا A ولا B؟ عمان. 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 عمان حتروح A لو حتروح B؟ منتخب عمان في المركز الثالث من المجموعة الأولى، ترتيب 79 في الفيفا. المنتخب الموالي الذي سيكون في المركز الثالث من المجموعة الثانية. اندونيسيا. منتخب اندونيسيا في المركز الثالث، ترتيب فيفا 118، واندونيسيا هو المنتخب الوحيد. احنا نريد B مبدئيا. أتى من الجولة الأولى. مبدئيا احنا نريد B. المرحلة في هذه التصفيات. نمر الآن إلى المستوى الثاني. العراق والإمارات. من المستوى الثاني سيكون في المركز الثاني من المجموعة الأولى. ما أتوقع يعني هسه الأول حيطلع A، مو؟ هذول احنا مو؟ لا دول الامارات وعمان، صح؟ الامارات وعمان. الامارات وعمان، حلو. احنا مبدئيا واندونيسيا. مبدئيا اول شيء نريده صار احنا واندونيسيا. هذا اول شيء صار، الامارات وعمان دول على صف عوبهم. احنا اول شيء ردناه صار. يا رب يا رب تكملوا الطونه قطر. 90. يا رب تكمل ويجينا قطر. يا رب تكمل. هذول احنا العراق. العراق واندونيسيا. بقالنا قطر. العراق ينضم الى ارنولد حبيبي الثانية في المركز الثاني. وضع عاجبك اللون؟ وضع تمام حبيبي. ترتيب 59 في الفيفا، واخر مشاركة كان يلا 86، ويبحثون عن مشاركة. شباب بقى شي نوصل 100,000 مشترك، اشتراك شباب. يلا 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 يلا. الاول السعودية بشرفك، من ايدك الحلوة السعودية، طلع لنا السعودية بشرفك. السعودية وديهم هناك، تصير سعودية امارات عمان كلش حلوة. انداست السعودية ويانا. منتخب قطر. السعودية والعراق. قطر انداست المجموعة الاولى. هسه تعال ونريد الثار ويصير ضغط وتصير سوالف وهناك وبالسعوديه وبالجوهره وصاحب لقب كأس. الوضعية انداست يا ولد. السعودية، العراق، واندونيسيا. المملكة العربية السعودية، منتخب السعودية متقاربة في كره القدم الاسيوية.